كي نقولوا تبون veut sauver, juste une image. Porte-parole, c'est En fait, porte-parole, bon. voilà. تبون ne prend aucune décision, تبون ne pèse rien du tout. تبون ما يوزن والو. تبون بوبيا, c'est une poupée جابوها حطوها pour la scène internationale, pour faire joli un civil à la tête de l'Algérie. Mais réellement, Tebboune ne commande rien du tout. Mais Il commande rien du tout. Peu importe, monsieur Ahmed, on sait qu'ils commandent rien du tout. Mais en tous les cas, ils sont en train de refaire, c'est copier-coller de ce qui a été fait dans les années 50. Parce qu'ils sont incapables d'inventer autre chose. الناس هادو ils n'ont pas l'intelligence, ما عندهمش الذكاء الكافي باش يجيبوا حلول حقيقيه. Donc واش يديروا؟ يروحوا يوليو لورا ويجربوا des solutions اللي صراو من قبل. يعني en fait, c'est la continuité نتاع الاستعمار، هذه استمراريه الاستعمار اللي عاشته الجزائر من 1830 الى اليوم. تبون يعتبر من اذناب الاستعمار، هو والجنرالات اللي معاه qui le couvrent. Mais تبون ما عنده حتى قيمه. Ouais, mais bon, parce que ils font la même chose. Il y a des répressions, il y a des. En fait, ils sont en train de tuer tout ce qui est tous les cerveaux en Algérie, comme ils l'ont déjà fait auparavant. Colonne. Voilà. Colonne. D'où, Monsieur Rahmani, vous avez parlé la dernière fois de qui a obligé l'Algérie à, enfin, à arabiser l'Algérie. Qui a pris la décision? Selon un article paru concernant Mehri, qui est plus ou moins un témoin de la De révolution algérienne, قال لهم c'est De Gaulle qui a insisté sur l'arabisation de l'Algérie. Pourquoi, Monsieur Rahmani? Eh ben, c'est Je très simple. فهم. Parce que selon les modules pédagogiques de la langue arabe, on n'avait rien du tout. Donc, quand tu arabises et tu n'as pas les modules pédagogiques qui peuvent suivre l'arabisation, eh ben, c'est comme si tu abrutissais le peuple. Vous avez mis le titre. Oui, سلمية, le piège. Le piège de la سلمية. Est-ce que vous pouvez juste expliquer وتوضيحات السلمية؟ ما توضيحات، السلمية هذه كانت عندها دور إيجابي. واش معناتها دور إيجابي؟ يعني الشعب في مرحلة أولية يطالب بالحقوق نتاعو بطريقة سلمية، والنظام كان يعني من المفترض أنه يستجيب بطريقة إيجابية للمطالب الشعبية السلمية، لكن النظام هذا استغل السلمية هذه كوسيلة إذلال وعدم اكتراث، يعني وغلق السمع للمطالب الشعبية. وخرجوا كل يوم يمشيو في الطرقات، غنيو أهاليل والأهازيج نتاعكم، بصح حنا نديرو واش نحبو. المهم اقعدوا في السلمية وما تجيبولناش ممثلين سياسيين وديروا واش حبيتو. هذا هو le piège نتاع السلمية اللي مشاو فيه كثير من الأبواق اللي تدعي أنها مع الثورة الشعبية، يحوسوا يفهموا الناس سلميتنا أقوى من رصاصهم، ما تلحقوا والو بالسلمية هذه، هذه سلمية سلبية ماهيش سلمية إيجابية. السلمية الإيجابية اللي فيها التصعيد، اللي فيها على قد ما تسمعنيش على قد ما نزيد لك في la dose. لكن السلمية اللي ناديو بها الأبواق اللي هم بطريقة مباشرة أو غير مباشرة يخدموا الأجندات أجنبية والأجندات حتى تاع العصابة اللي حكمت الجزائر، هذه سلمية سلبية. خرج كل يوم، خرج اثنين وثلاثة ولا أربعة وخميس والجمعة والسبت والحد، وزيد اخترع أيامات جديدة لكن ما كفاوكش 7 في الأسبوع. Ça changera rien du tout. ما توصل لوالو مادام ما عندكش قيادة سياسية، مادام الثورة تاعك ماهيش canalisée ضمن قيادة سياسية ما توصل لوالو. غني تحب، اخرج كل يوم. وانا سمعت les slogans تاع الطلبه وسمعت les slogans تاع المتظاهرين، مازالوا سلميه سلميتنا، سلميتكم ما دير لكم والو، حبيتوا ولا كرهتوا، هذه هي الحقيقه. اللي يقول لكم السلميه اللي بديتوا بها كان عندها دور وحنا من الناس اللي ناداو بها، لكن لحقت المرحله وين السلميه السلبيه ما عادش عندها فائده. Le pacifisme négatif ما عندوش معنى à un moment donné. Il faut passer au pacifisme positif. C'est quoi, monsieur? Est-ce que vous pouvez C'est l'action politique concertée. C'est avoir un pôle politique. C'est d'avoir des représentants. C'est de se créer en un groupe politique qui fasse opposition à ce pouvoir-là. Monsieur Rahmani, comment ça se fait que c'est si difficile que الشعب الجزائري adhère à cette solution? Pourquoi c'est si difficile? غلطوه. من الاول. نقول لك شنو غلطوا. كريم طابو، بوشاشي، بومالا، جيل جديد، زبيدة عسول، كاع الاصوات هذه اللي عندها 5 سنين ويهضروا في البلاطوهات، واش قالوا لهم؟ ما تخرجوش ممثلين، صار لكم كي العراش حتى يتنحاو كاع. هذا c'est un non-sens politique. D'accord، c'est un non-sens politique. هاد الناس هي اللي دات الشعب الى الهاويه، الى السلمية السلبية اللي تخدم النظام الجزائري، ما تخدمش الجزائريين. وجاو les slogans تاع ال violon وتاع القيطاره وتاع les hippies، سلميتنا اقوى من رصاصهم. D'abord ما كانش الرصاص، هما ما تعاملوش معاك même pas بالرصاص، تعاملوا معاك تعرف باه ils t'ignorent. Oui، j'ai l'impression que oui. ما سامعينش بك، غنجق نتكره، غني نتكره، ما سامعينش بك. عطاوك الودن الطرشه كما يقولوا عندنا في الجزائر. هما يديروا واش يحبوا وانت خرج كل يوم للشارع. كي يقلقوهم حبات ثلاثة يديهم من الحبس باه يخوفوا مجموعة. الشركات الاجنبية تخدم في الجزائر وتدي في الدراهم وتحول في الاموال وما على بالهاش بالشعب وما على بالها بحتى واحد، وتمد التشيبا لصحاب الحكومة. درك واش قاعدين يديروا هما؟ لازم الشعب يفهم. Les milliardaires المرفهين اللي خلقهم بوتفليقه يديو فيهم الحبس باش يحطوا في بلايصهم المرفهين نتاع المافيا جديدة برك. دي عمر بن عمر ودي هذاك ودي هذاك ودي هذاك، ال marché تاعو يفرغ شغل le roi est mort، vive le roi. عصابة طاحت جات عصابة اخرى اللي هي اصلا كانت خدامه عند العصابة الاولى. ويجيوك ناس سلميتنا اقوى من رصاصهم، والله ما يضربوا فيك بالرصاص، يضربوا فيك بالدوال المدرح، يضربوا فيك بالطرقات المكسره، يضربوا فيك بالمنظومه التربوية المعوجه، يضربوا فيك في اغلى ما عندك، في الدين تاعك، في الاخلاق تاعك، في المعيشة تاعك، في المستقبل تاعك. ولادك حاكمين البابور وحارقين، واللي يقعدوا في البلاد دوك تجيهم ليبرالية واحدة اخرى، يعودوا بالطفل بالطفله خدامين عند ال touristes l'anglais وال norvégien وال suédois اللي يجيو للجزائر. وهذه une autre phase. درك رانا في la phase تاع الرخص وجاي la phase نتاع الطحين، لانه un pays riche كيما l'Algérie، oui le tourisme peut être une industrie، صح ماشي une industrie تاع الطحين كيما في المروك وتونس دول الاخرين. Il y a d'autres formes de tourisme culturel، historique، un tourisme d'affaires، صح ماشي le tourisme نتاع المروك ونتاع تونس نعتمدو حنايا، وين الجزائرية والجزائري يوليو لعبه في ال touriste اللي جاي يجيب 200 اورو ويكري billet ويدير séjour 600 اورو ويدير واش بغا في الجزائر.